الحدود كاع من هادشي كامل. كيقول لك العيد ما كاينش، تقبلناه العيد ما كاينش، جات من عند سيدنا الله ينصرو. ولكن اشنو هاد الغلم؟ شي حل عطينا دركو على البديل، شي حل عطونا نحلوا لينا الحدود كاع من هادشي كامل. ولاني عطونا شي قرار، عطونا شي دعم. واش وصلتي وقلتوا العيد ما كاينش؟ الغرض تبنى بلا ما كايناش الكسيبه، الكسيبه كاينه، الرزق موجود، لا الخير كامل وما كاينش. راه كاينه البقر، كاينه الضروبه، كاين جميع ما يكون العيد. ولكن حنا الكسابه لا بغا يدير المعقول راه سرب. الراجل عنده 180 ديال الغلم déclaré لي 28 نعجة، حيد الغلم مني سمع المقدم جاي حيده، قال لك المؤشر ما يطلعش على 10,000. هذه كنقولها وكنركزها. حلوا لينا الحدود. هاد الكلمه هذه ما كنحملش نسمعها بصراحه، والله ما كنحمل نسمعها. علاش؟ كيفاش يحلوا لك الحدود؟ واش انت لاجئ في هاد البلاد جالس عند شي واحد؟ هذه راه بلادك وبلاد جدودك. واش اشنو يحلوا لك الحدود؟ كيفاش زعما هادوك الناس اللي مشاو دابا مهاجرين في ديار الغربة كانوا حلوا لهم الحدود ولا شنو؟ باغية موجوده، يا نمعط بنادم في العيد يحلوا لي الحدود، ياك؟ هذا هو ال plan. هادوك الناس اللي في ديار الغربة راه منهم اللي خسر رزقو، ضرب تماره وخلص واحد ال contrat ومشى وتعافر وتقاتل ودار وريقات، الله يسهل عليه. وكاين اللي عطى راسو القوارب الموت، كاين اللي مات مسكين. وهذوك الناس باش وصلوا لهيه بواحد المعاناة، شي حاجة اللي ربحها ولا ذبحها، حياة او موت. انت شريتي الحولي من هاد السوق ومن هاد السوق ومن هاد السوق ومن هاد السوق، جيتي عمرتي الكوري ناوي تسندها معاهم. الله الله الله، هادشي كامل، هادشي كامل اللي تيوقع تدبير الهي ولا البشر سبب. ما خدمتش لك حلول الحدود، وحتى التحرميات اللي فك راه ما تخدمش لك لي، راه ما هذيك التحرميات اللي راه ما تقبل عليها بلادك. شي التحرميات ما تقبل عليها البلاد، هما اللي يقبلوا لك التحرميات، الله ما يقبلوها لك بالله. هذا هو المشكل. هذا علاش تنهضر الاخوان. شكون اللي تيتقريط دابا؟ شكون اللي تيتقريط؟ تيتقريطوا الناس اللي شارين دايعين في السواق وكيشري 10 من هنا، 15 من هنا، 8 من هنا، 20 من هنا، وكيعمر الكوري. حيت راه قلتها، راه من هنا كيبدا التشناق، ومن هنا كتبدا العافية الزرقاء، العافية الزرقاء ديال بصح. راه من عدد الناس هادو. اشنو دابا باش تيتقريط؟ حيت معول على واحد الوقت نهار العيد، ديك ال10 ايام ديال العيد معول يفور على عباد الله. عكس الكساب، الكساب ما كيعولش على العيد الاخوان. الكساب راه العيد مسألة استثنائية، وجدت ليه السلعة مع العيد يبيعها، وجدت قبل تيبيعها، وجدت مورا العيد تبقى مورا العيد. هذا هو الكساب. اما هادو راه شناقه، هادو من هنا تيبدا التشناق. وهادو هما صحاب الاحتكار، راه هما هادو. راه خرج واحد الفيديو كيهضر كيقول لهم لا، والناس ما صرحتش بالغلم، خايفين على المؤشر يطلع. على دابا هو شنو بغا يدير؟ راه باغي يخرمزها على كلشي، زعما تخرمزت تخرمزت يخربق على كلشي. شري انت شناق ماشي كساب. لو كنتي كساب ما غتنبحش هاد النبيح هذا، والله ما تغوت هاد الغوت. ولكن راه من هذا تيبدا تشناق اللي تيشويو عباد الله. وشو دابا ملي تلغى العيد من جهة القرار الملكي، شكون اللي شاعل؟ هما اللي تشعلوا. ديما ملي كتخسر واحد البيعة والشريه، شكون اللي كيتزرف؟ المحتكر اللي كيحتكر السلعة هو اللي تياكل العصا. تلقاه معمر لونغارات ببطاطا، وكيجي شي قالب وكتضرب ليه ديك كاع داك المخطط في ال zéro، تيبغي ياكل لحم. وراه كاين اللي تيضربو السكر، شحال واحد مريض بالسكر ومريض بشي حاجه، راه سبابها السلعه. راه بحال هكا وقع لهذا. راه انا قلت لكم الاخوان، راه ما كاين اللي شاوي المغاربة وتيطحنهم هو هذا، هو بحال هاد النوع هادو تيشريهم. خليني من الشناقه الاخرين، هادوك الشناقه ديال السوق هادوك بوحدهم، هذاك راه يدخل تيتهارد معاك ويهبطو كي قلنا حنا الباربيكيو. ها راه من هنا كتبدا العافية من هنا، حيت هادوك الشناقه ديال السوق راه لو كان يجي يشري من عند الفلاح، يكون الفلاح اللي داخل للرحبه هو اشترى من عند الفلاح، راه ممكن يلعب على 100 درهم. من عند الفلاح، حيت الفلاح والله يبيع لي وراه تيشد جوج وقبالته يشري من عنده ويسولو الفلاح، يسول هذاك اللي يشري يقول له شحال شريتي من عنده، حيت عارف هو بشحال بيع، والله تيفاضحو، حيت هو الكساب بحالك، حيت الكساب كيقنع، الكساب واخا الازمة واخا، وملي تجي تبدا تبكي عليه تيبدا يقول لك وهذا همه اكثر من همي، وكيرطاب الكساب. عكس هذا والله الا رحمك، والله الا رحمك، راك شفتو داك خونا راه خرج، اسير تخدم، اسير دير، اسير تفعل، والله العظيم. دابا شكون اللي غيبقى، شكون اللي غيبقى فيكم؟ هذا اللي كيهضر تيقول لهم حلوا لي الحدود، ولا هاد المراة هادي؟ اسمع. شنو رايك في الغاء عيد الاضحى؟ عيد الاضحى اختي تيعيدوا الناس كلهم، انا ما تنعيدش، عمرني ما عيدت كاع. 6 سنين هادي تمشي عند الناس تيكرفسوني، ما بقيتش باغا نمشي عند حتى واحد، ما تنعيدش كاع نهائيا، ما عنديش باش نشري، باش نشري والو. كون عندي لباس عليا كاع ما نعيش في الظلام، عندي لا ضو لا ما، الشمع هاي تنسد. انا مريضه وعندي مكانه ديال القلب والعينين والراس، والله تنبات نبكي الليل كامل، ما كاينش اللي عتقك، كاينش اللي يرحمك، ما كاينش اللي يحن فيك، وما عندي حتى ما ناكل في النهار، عاد ندير العيد اختي وانا ما عندي فين ناكل، والله الا النعاس ما تنشوفوش وحق الله، لا ليل لا نهار، تنظل نقلب على خدمة ما تلقاش. وراه بحال هادي الاخوان راه مناقص من هاد العيد كاع، ما بقاش يتذبح كاع اخويا. الا كان بحال هاد الحالة، الا كنت انا غادي نعيد وحده كاينه حداك ولا في داك الدرب ولا في داك ال secteur بحال هادي وبهذا الشكل هذا، اش من عيد هذا؟ وهاد العافية اللي دايرين هاد الشناقه هادو، وما حيت شكون اللي تيصدق؟ وهاد الدرويش راه حنا تناكلو بعضياتنا، حنا الدرويش تناكلو من بعضياتنا، شي تي الاكتفاء الذاتي بهذا المفهوم. والدريوش اللي غادي يجي، كان الدريوش تيجي يشري ب 2000 درهم يشري العيد لولادو، شرى 5000 يقدر يشري خروف ب 1000 درهم ولا هذا لواحد الناس ولا بحال هاد السيدات، وهادو راه صافي وتحسوك العرض تكافئ مع ولادك انت. شنو الحرب هذا؟ ويجي يقول لك حلوا لينا الحدود، حلوا لينا الحدود، حلوك الحدود، احرقهم هنا ما تحرقهمش، حلوك الحدود. تينا بلاد غتقبل عليكم من غير البلاد هذه راه مازال قابله عليك، بلاد اخرى والله ما يقبلوك بحال تيتشدوا. حلوا لنا الحدود، مشيو زعما دوك الناس اللي راهم لهيه حلوا لهم الحدود ومشاو، حتى دوك راه مشاو راه رجال، هذوك راه غامروا، واحد حرق رزقه وواحد قصد البحر، واحد الناس مشات تخدم على راسها. شكون اللي خرجهم؟ راه خرجهم اللي تيحتكروا السلع بحالك، هما اللي خرجوهم يقلبوا على راسهم بلاد اخرى. ما كون كان كلشي بحال بحال كلشي زوين وتيبغي الخير بعدين ما يخرج حتى واحد، ولكن راه بحالك انت هو اللي خلى هذوك خرجوا، اللي صاد البحر، اللي مات، اللي ترزاو فيه والديه، اللي كاين اللي باقي مجلح بلا اوراق لدابا، كاين اللي لاصق في مصيبة غرقاتو محاكم تتقسم معاه، اللي صوروا كدية ليه. راه بسبابكم نتوما اللي كتحتكروا السلاح، ما خليتو الدرويش فين يعيش اصاحبي. يجي يقول احلوا لنا الحدود، حلوك الحدود فين؟ واش انا عارف اني بلاد تقبل عليه. تيدورنا خاطرنا وصافي الاخوان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.